السلام عليكم الغزالات ديالي. اليوم جيت نشارك معكم خبيزات صغار. المهم كناخذوا العجانه ديالنا، كناخذوا جبانيه ديال القمح كامل، كناخذوا جبانيه ديال الفورص، كناخذوا جبانيه ديال spécial. عندنا ثلاثة الجبابن وعندنا ثلاثة الانواع ديال القمح. كنضيفوا عليها معلقه ديال الخميره حبيبات، كنضيفوا عليها معلقه، وكنضيفوا معلقه صغيرة ديال الملحة، معلقه صغيرة ديال الملحة. انا كنخدم بايدي الملحة، ولكن ما déjà عبرت عليكم. هنا كنضيفوا معلقه ديال السنيده، معلقه ديال السنيده، معلقه ديال الخميره كبار، وهنا كنضيفوا معلقه صغيرة ديال الملحة. كنضيفوا جوج معالق ديال الزيت البلدية اللي هي زيت العود. كيجيو فنين خبيزات هشاش وزوينين، كيجيو زوينين الصراحة. ديال الفطور، ديال الغدا، ديال انكم ديروا فيهم ساندويش، ديال ساندويش فنين. المهم هنا كناخذوا الماء على حسب الخليط البنات. كنحاولوا اننا نخليو العجانه تخدم لينا مزيان. من بعد ملي كتسالي العجانه كتجمع لنا العجينة ديالنا على هذا الشكل. كترتاح العجينة مده ديال نص ساعة. المهم كترتاح العجينة ديال مده نص ساعة. كنعاودوا عاوتاني نشكلوا واحد الكويرات ديال الخبيزات على هذا الشكل هذا. كنت بارطاجيت معكم الطريقة ديال الكويرات ديال الخبيزات بالكاس، ولكن ما هنا كنجمع لكم الكويرات غير بيديا. المهم كنكملوا كنستمروا على هاد الكويرات هادو حتى كنجمعوا كاملين الخبيزات. من بعد كناخذوا طويصه ديال الماء، كنديروا فيها الماء، طبيسيل اولا جبانيه اولا اللي كان عندكم. كتاخذوه وكتاخذوا الوجه ديال العجينه، وكتحاولوا تلصقوا داك الجنجلان حتى كيكمل. المهم كيكملوا الخبيزات على هذا الشكل هذا. اللي بغيت نقول لكم انكم ما تنساوش تخليو العجينة ترتاح واحد نص ساعة حتى كتنفخ بحال هكا. صافي، من بعد كتقرصوا العجينة ديالكم بطريقة عادية، الخبيزات ديالكم كتقرصوهم بطريقة عادية وكديروهم في اللاطه وكتدخلوهم للفران. ها انا كنوريكم ان العجينة كيتزاد ال volume ديالها. صافي، من بعد كتذوقوا بشوية ديال حبه حلاوة الا كان عندكم في البيت ديالكم، اولا اي حاجة، الحبة السوداء ولا اي حاجة. المهم انا شاركت معاكم، كتجي العجينة ديالهم خفيفة بزاف والخبيز ديالهم كيجي خفيف. بالصحة والراحة. الى عجبوكم ما تنساوش انكم تجربوهم، وانا اكيدة انهم غيعجبوكم وزوينين الصراحة. كيجيو على هذا المنظر هذا، صغيورين متيولين، كيجيو فنين. من بعد كتاخذوا حتى كتبغيو تدخلوهم الفران، كتاخذوا شي موس الا كان عندكم اولا داك اللي ولاو كيتباعوا، كتحاولوا انكم تقسموهم على ربعة من الفوق، غير من الفوق كتشرطوهم، كيجيو زوينين. الشكل ديالهم كيجيو فحال الزنقه، يعني فحال الزنقة تماما كيجيو. المهم انا كنحاول انني نبينهم لكم مزيان. كل لاطه كتاخذ خمسة الخبيزات او ستة الخبيزات ولا سبعة الخبيزات على حسب اللاطه اللي كتكون عندكم. هنا كيداو في الفران كما قلت لكم، كتحاولوا انكم الشكل ديالهم. بالصحة والراحة.